يعني احنا هم بيعلموا اولادنا السخافه والسفاله. خلينا من هادي الباجيوري ده دلوقتي خالص، وتعالوا على مين بقى؟ على الفنانه الجميله قوي قوي شيرين رضا. شيرين رضا طالعه تقول هي في، انتوا اكيد ما بتتفرجوش على مقاطع يا جماعه، انتوا اكيد ما بتتفرجوش على افلام. يعني هي ايه يعني؟ البوسه مسكت ايه؟ مسكت ايه؟ حضن، مش عارف جزمه او صندل، بس كل حاجه لازم تتعمل صح. تتعمل صح ايه؟ او انتوا من كوكب تاني واحنا من كوكب اخر ولا في ايه؟ تتعمل صح ايه؟ يعني انتوا تعلموا اولادنا السفاله وقله الادب وتقولوا تتسيف صح؟ اصل انتوا جاهلين. انتوا بتتفرجوش على افلام، انتوا بتتفرجوش على مقاطع. ايه ده؟ انتوا بتتباهوا كده ولا في ايه؟ برضو لو انتوا فاكرين في برنامج لشيرين رضا برضو كانت طالعه تتكلم